مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله كل شي منيح. أنا منيحة، الحمد لله كل شي تمام. مبسوطة كتير إنه حبيتوا البودكاست، وأنا أكيدة إنه إذا بتسمعوا كل يوم كتير رح يساعدكن ورح تقدروا تفهموا أكتر وأكتر مع الوقت. وفكرة البودكاست إجت من هون، يعني لما نتعلم لغة جديدة كتير مهم إنه نسمع شي بهيدي اللغة كل يوم. فينا نسمع بودكاست، فينا نسمع موسيقى عربية، فينا نحضر فيلم مثلا. انتو متل ما بدكن ومتل ما بتحبوا، لأنه إذا ما عملتوا هيك، يعني إذا ما عم تسمعوا دايما كل يوم شي بالعربي، كل شي كتير رح يكون أصعب ورح تاخدوا وقت أطول، يعني رح تاخدوا وقت كتير طويل لتتعلموا. يلا، جاهزين؟ خلينا نبلش. اليوم بدنا نحكي عن موضوع كتير حلو، هو الشغل من البيت أو الشغل عن بعد بالفصحى، يعني الشغل من بعيد. إذا عندنا شغل عن بعد، نحنا فينا نشتغل من وين ما كان. فينا نشتغل من البيت، فينا نشتغل من الكافيه، فينا نشتغل من البارك، أو حتى من بلد تاني. هيدا الشغل شي جديد شوي بلبنان، لأنه قبل نحنا ما كنا نسمع كتير إنه في شغل عن بعد. كتير قليل نسمع إنه في حدا عم يشتغل من البيت. وقبل الكورونا، يعني قبل الكوفيد، هيدا الشي كان غريب شوي وكان جديد بلبنان. ولما اجت كورونا بسنة 2019، في كتير ناس بلشوا يشتغلوا من البيت على الكمبيوتر، لأنه ما حدا كان عارف أيمتى رح تخلص. مثلا بهيداك الوقت، يعني من شي 5 سنين لما بلشت كورونا، أختي كانت تشتغل بجمعية وصارت تشتغل من البيت كل يوم من الساعة 8 الصبح للساعة 4 بعد الظهر تقريبا، لأنه ما كان حدا عم بيروح على الشغل والجمعية كانت مسكرة، يعني ما حدا بيقدر يفوت عليها لجوا. وفي كتير شركات كمان بلشت تعمل نفس الشي. عندي صديق، يعني صديقي، كمان هو بيشتغل بمعهد وهو أستاذ وعنده تلاميذ بالمعهد، وبوقت الكورونا بلش يعطي دروس أونلاين للطلاب، يعني للتلاميذ، لأنه المعهد كمان كان مسكر، يعني ما حدا كان يروح يشتغل هونيك وكل الصفوف كانت فاضية. تلاميذ كانوا عم يدرسوا من بيتهم وما كانوا عم يروحوا عالصف. وبعد ما خلصت الكورونا ورجعت الناس عالشغل، في شركات ضلت تشتغل أونلاين يوم أو يومين بالأسبوع. يعني في كتير صاروا يشتغلوا مثلا تنين وأربعة وجمعة بالمكتب، وتلاتة وخميس من البيت، أو يمكن بس يوم واحد بالأسبوع من البيت وباقي الأيام بالمكتب أو بالشركة. فبعد الكورونا صار في عندنا خيار جديد. شو يعني خيار؟ يعني هلأ نحنا نختار شغل بالمكتب أو شغل من البيت.
وهيدا الخيار الجديد هو الشغل عن بُعد، يعني الشغل من البيت. وإذا أنا بدي أحكي لكم شوي عن تجربتي بالشغل من البيت، أنا بلّشت أشتغل من البيت من سنة تقريبًا، ولمّا بلّشت بالتعليم وما كان عندي شغل كتير، كان عندي بس تلميذة وحدة أول شي، تلميذة وحدة أو 2. بس هلّأ شوي شوي صار عندي كتير تلاميذ الحمد لله، ومبسوطة كتير بهيدا الشغل عن بُعد أو هيدا الشغل من البيت، لإنه في كتير حرية، يعني أنا حرّة اشتغل وين ما أنا بدّي. أنا بقدر أشتغل من البيت، بقدر أشتغل من الكافيه، بقدر أشتغل عالسوفا أو بالمطبخ إذا بدّي، بقدر حتى روح عالبحر وآخُد معي الكمبيوتر واشتغل من هونيك. وهيدي الحرية هي أول شغلة كتير حلوة وأكيد مش موجودة، يعني ما في منّا بأي شغل تاني. تاني شغلة كتير حلوة بالشغل من البيت هي إنه إذا أنا عندي شغل من البيت بقدر أشتغل بالبيجاما إذا بدي، بقدر أشتغل بدون ميك اب، بقدر أشتغل بدون ما أظبط شكلي حتى، وأنا بكون كتير مرتاحة. تالت شي الطريق. طريق يعني راح أقول لكم شو يعني طريق. بشغلي القديم لمّا أنا كنت أشتغل من سنة بصيدا، كنت روح عالشغل كل يوم بالسيارة، وكنت أدهر من البيت شي 7:30 الصبح أكيد، وأوصل عالشغل الساعة 8. يعني في نُص ساعة كل يوم عم بتروح عالطريق بالروحة ونُص ساعة بالرجعة، يعني أنا عم بخسر وقت، عم بخسر كل يوم ساعة، وهيدي الساعة عم بتروح هيك عالطريق. وهلّأ لإنه أنا ما عم بدهر وأنا عم باشتغل من البيت، فعم بوفّر وقت، يعني عندي وقت أكتر لأشتغل أو عندي وقت أكتر لإلي، وكل شي هيك كتير أحلى هلّأ لإنه ما في وقت عم بيروح عالطريق وما في طاقة كمان عم بتروح عالطريق، فأنا محظوظة كتير بهيدا الشي، يعني حظي حلو، نحن هيك منقول بلبنان حظي حلو، لإنه بعرف مش كل الناس عندن هيدي الفرصة وهيدا الخيار، وبيقدروا يشتغلوا هيك من البيت. حكينا شوي عن الأشيا الحلوة والأشيا المنيحة بالشغل من البيت أو الشغل عن بُعد، بس كمان في أشيا مش كتير منيحة. مثلًا أول شي إذا أنا ما عندي كمبيوتر، إذا أنا ما كان عندي كمبيوتر منيح ما بقدر أشتغل، وإذا الكمبيوتر كان قديم وبطيء كمان ما بقدر أشتغل، أكيد ما بتزبط. كمبيوتر لازم يكون منيح، لازم يكون سريع. وتاني شي كمان إذا كان عندي شي مشكلة بالواي فاي أو بالإنترنت كمان ما بقدر أشتغل شي. وهو الإنترنت بلبنان معروف، يعني أكيد لازم يكون في إنترنت منيح وكمان لازم يكون سريع مش بطيء، لأنه إذا كان بطيء ما بقدر أحكي مع التلاميذ، ما بقدر أسمعن منيح، وما بقدر شوفن.
وتالت شي لازم يكون في محل، في شوية خصوصية بالبيت لا نقدر نشتغل على رواق، يعني لازم يكون في غرفة أو مكتب أو شي محل يكون في باب، وأنا بقدر سكر الباب لما بدي أشتغل بدون أي صوت من برا، وهيك إذا في حدا كمان بالبيت ما بيسمعني أنا شو عم بحكي أو شو عم قول. وهون هيدي الشغلة شوي صعبة تزبط لأنه مش دايما في خصوصية بالبيت، خصوصي إذا حدا عنده عيلة مثلي. رابع شي هلأ أنا لأنه بعلم أوقات بيكون عندي دروس ورا بعض، يعني مثلا درس الساعة 9 درس الساعة 10 درس الساعة 11 وهيك. أوقات بيكون عندي 5 دروس ورا بعض من الساعة 9 للساعة 2 مثلا، فما بقدر آخد بريك بين درس ودرس، فلازم أنا لازم آكل قبل ما بلش دروس، لأنه ما بحب آكل بالدرس بنفس الوقت أنا وعم بحكي، ما بحب. فإذا أنا نسيت خلص يعني ببقى بلا أكل لخلص شغل. وهيك هيدا كان كل شي تقريبا عن الشغل من البيت. أنا حكيت لكم عن تجربتي أنا الخاصة عن أنا شغلي وشو الأشياء المنيحة والأشياء المش منيحة أو الأشياء اللي أنا بحبها بهيدا الشغل والأشياء اللي مش كتير منيحة. وإن شاء الله تكونوا حبيتوا هيدا الموضوع، وخبرونا انتو شو رأيكم، يعني انتو كيف بتحبوا تشتغلوا من البيت أو من المكتب. اكتبولي كومنت بالعربي عن شغلكم، وإذا عندكم أي سؤال أكيد أنا جاهزة جاوب على كل الأسئلة. يلا بدكن شي؟ شوفكن مرة الجاي، مع السلامة.